صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. شوفوا الامطار ما شاء الله جميلة جدا. شوفوا، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. امطار الخير، امطار الرحمة، امطار البركة، قوية جدا والرعود. شوفوا، لازم نصور لكم هذه الاجواء الجميلة جدا. يا رب يا رب جمعه مباركة، يا رب افرحنا، يا رب اشرح صدرنا، يا رب ارحم بابا العزيز، طول عمر ماما، يا رب يا رب افتح لنا ابواب الخير والسعادة يا رب. شوفوا، سمعوا الامطار، اها نخليكم هكذا تسمعوا الامطار، روعه روعه. شوفوا، اذا جمعه مباركة، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اذا شوفوا الامطار، بسم الله ما شاء الله، امطار الخير، امطار الرحمة. يعني دعيت هذه يومين بشتا، ربي اسمع لي، قولوا ربي شكرا شكرا يا الله، شكرا على سماعك للدعوات، شكرا. شوفوا الامطار الجميلة جدا هنا في بجاية، اسمعوا الامطار ما شاء الله ما شاء الله. ربي يعطينا الصحة ان شاء الله، ربي ينصر فلسطين يا رب. امطار الخير، امطار الرحمة. شوفوا ما شاء الله ما شاء الله، هنا في بجاية امطار غزيرة جدا. شوفوا، والرعود، وجمعه مباركة للجميع. شوفوا ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، تبارك الرحمن تبارك الرحمن. شوفوا ما شاء الله ما شاء الله تبارك الرحمن. شوفوا، نحب الامطار، نحب الشتاء، قوية جدا، الله يبارك الله يبارك ما شاء الله. شوفوا ما شاء الله، يلا نروحوا شوية شوية الامطار، تبارك الرحمن. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. نخليكم مع صوت الامطار الغزيرة جدا هنا في بجاية، ما شاء الله ما شاء الله تبارك الرحمن. والرعود ثاني. رعود جات، راه ربي اسمع لي. ها سمعتوا الرعود؟ واو واو واو، شكرا يا الله، شكرا على نعمتك، شكرا على نعمة الأمطار، شكرا. أمطار الخير، أمطار الربح، أمطار الخيرات إن شاء الله يا ربي، أمطار الرحمة والبركة. قولوا آمين آمين. شكرا لكم دائما هنا من الجزائر، من بجاية تحديدا. شوفوا الغيوم، relax، يعني هدوء، راحة نفسية، روعة روعة. نسمع عند الأمطار. يا رب انصر فلسطين، يا رب يا رب انصر فلسطين، ويرحم جميع موتانا، واشفي كل مرضانا يا أرحم الراحمين يا رب. سمعوا الأمطار ما شاء الله ما شاء الله تبارك الرحمن، ما شاء الله. هنا في بجاية، شوفوا الرياح وال يعني الرعد، الرعود. صوت الأمطار روعة. روعة.